تجرب اسمع دعسات الإجرين. 1 2 3 4. يا وردة الحب الصافي. يا وردة الحب الصافي، تسلم ايدين اللي ساكن. ايوه ما شاء الله. يا وردة الحب الصافي، يلا تسلم ايدين اللي ساكن. يا الترى ايوه يا الترى يلا نانسي. يا الترى كتب للفؤاد. يلا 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 يا ايوه انكتب للفؤاد شوق الظلام ولا عبير الوداد. اسمك ايه؟ زياد من سوريا. سوريا. الله يا حبيبي. كم عمرك؟ 11 سنة. 11 سنة وتغني هذه الأغنية؟ ما شاء الله. والله إنك جريء وإنك قوي وإنك تستحق هذا كل التشجيع. ما شاء الله يا حبيبي. عارف الأغنية دي لمين؟ للأستاذ محمد عبد الوهاب. أستاذ محمد عبد الوهاب. دي جرأة منك كبيرة جدا، وما شاء الله غنيتها مظبوط مظبوط مظبوط. ما شاء الله. مش عارف أقول لك إيه، بس يعني نانسي شكلها مش معجبة قوي يعني. كاظم دافع إيه يا عني. نانسي؟ لا أول بليز. وحدة بصراحة إنه ده أنا اللي قلت لها لف. ترجتنا إنه لازم نلف له كنا. هو أنا اللي قلت لها لفي أنا والله. عمالة أهدي ورد هيك شو من هالدلال لإله. هذا؟ شو من هالدلال؟ لإله جاي على بالي. راجل كبير يعني هتضحكي عليه بالورد اطلب تجد. شكرا. واو ورد عشانك، لأنك غنيت مثل الورد. برافو. برافو نانسي. اختار. كاظم الساهر. يا سيدي. أحسنت أحسنت. زياد عنده موهبة، عنده مساحة بصوته حلوة كثير. نحاول إن شاء الله نعطيه نصائح نخليه يغني بعد أجمل. مع الورد كمان.